2018 وتحديدا في شهر فبراير شركة كانون انتجت اول كاميرا ميرورلس كروب فريم وبتصور على 4K، والكاميرا دي هي كانون M50. والنهارده هنعمل فول ريفيو عن الكاميرا دي. الكاميرا دي نازله مستهدفه اكتر اليوتيوبرز والفلوجرز، الناس اللي عايز تعمل فيديوهات وتطلع كواليتي حلوه قوي وباقل التكاليف. فلو انت عايز تخش مجال اليوتيوب او تعمل فلوجات فاتفرج على الحلقه دي للاخر. وكالعاده في بدايه ريفيوهاتي بحب اتكلم عن الديزاين والبيلد كواليتي بتاع الكاميرا. الكاميرا عموما صغيره تقريبا قد كف الايد، ومصنوعه كلها من البلاستيك، ومن اليمين والشمال موجود الجلد عشان تعرف تمسك بيه الكاميرا كويس. وزن الكاميرا خفيف تقريبا 390 جرام. من فوق الكاميرا هتلاقي الزراير المهمه زي زرار الشطر وزرار الريكورد والاون والاوف، وكمان هتلاقي الفلاش. الكاميرا فيها بوب اب فلاش، وهتلاقي مكان لاكسترنال فلاش تقدر تركب بعد كده اكسترنال فلاش ليه. ولو جينا للكاميرا من ناحيه اليمين هنلاقي مكان لوصله HDMI ووصله USB، وكمان هتقدر تركب مايك الناحيه الثانيه في مكان المايك ناحيه الشمال. اما في ظهر الشاشه هنلاقي الشاشه ال 3 انش فليب اوت تاتش سكرين، ودي تقريبا احسن حاجه ممكن تلاقيها في اي كاميرا. فكره ان انت يبقى عندك فليب اوت سكرين في الكاميرا بتاعتك دي حاجه حلوه جدا، وانا الصراحه مفتقدها جدا في المارك 4 اللي انا بصور بيها. خصوصا الفليب اوت سكرين هتخدمني قوي في موضوع اليوتيوب ده، وكمان انا بعمل فلوجات فبحتاج اشوف نفسي وانا بصور. وهنلاقي كمان الديجيتال فيو فايندر اللي تقدر تستخدمه مكان الشاشه. ونيجي بقى لسبيكس الكاميرا. الكاميرا هنا بتيجي بسيموس سنسور 24 ميجا كروب فريم، والكاميرا بتيجي ببروسيسور ديجيك 8، وهو احدث بروسيسور نزلته كانون لغايه دلوقتي. وبفضل البروسيسور ده هتلاقي اداء وسرعه عاليه قوي للكاميرا. ونيجي لنظام الفوكس، والكاميرا نازله بديوال بيكسل اوتو فوكس، النظام اللي انا مش عارف احنا كنا عايشين ازاي من غيره، اللي بيخلي الفوكس عندك في الكاميرا سريع جدا ودقيق جدا. بصراحه ده احسن نظام فوكس نزل في السوق حاليا اذا كانت كانون او غيره. والكاميرا نازله ب 143 نقطه فوكس، وبتقدر تعمل فوكس عن طريق التاتش اند دراج. مجرد ما تلبس ال LCD سكرين وتبدا تحرك صباعك للمكان اللي انت عايز تعمل عليه فوكس وتبدا تشوت. نظام جميل وخفيف، وانت لما تمسك الميرورلس كاميرا هتعرف قد ايه الموضوع ده مريح. الكاميرا هنا بتصور 10 فريم بير سكند، ونازله بماكسيمم شاتر 1 على 4000. الكاميرا بتدعم الاس دي كارد، وفيها بلوتوث، وفيها واي فاي. وزي ما قلنا في الاول الكاميرا دي بتدعم ال 4K فيديوز على 24 فريم، ولو بتصور فول اتش دي فهتصور لغايه 60 فريم، ولو عايز 120 فريم هتقل شويه ل 720. بس على نظام ال 4K للاسف هتفقد احسن حاجه في الكاميرا، وهو نظام الفوكس الديوال بيكسل اوتو فوكس. تقدر بقى تستخدم مانوال فوكس او حاجه زي كده. العدسه الكت اللي بتنزل مع الكاميرا هي ال 1545 بفتحه 3.5 6.3، وكمان العدسه دي IS و STM. لكن في عدسات تانية تقدر تشتريها للكاميرا دي زي ال 55 200 والعدسه البرايم 22. ولو مش عايز تشتري عدسات للكاميرا دي وعندك عدسات قديمه اللي بتستخدمها على DSLR تقدر تركبها باستخدام ماونت اللي بيجي مع الكاميرا. كده انا خلصت الريفيو. لو حابين تتفرجوا على فلوج انا مصوره بالكاميرا دي هسيب لكم الفلوج في الاي هنا. لكن دلوقتي تعالى نجرب الكاميرا، واشيل الكاميرا اللي انا بصور بيها واحط الكاميرا دي واشوف الكواليتي بتاعها. يلا بينا. احنا دلوقتي بنصور بالام 50. زي ما انتم شايفين الكادر ضيق شويه، انا بصور على العدسه ال 50 بس. طبعا بما اني بصور على كروب فريم فانا بضرب العدسه ال 50 في 1.6 عشان تطلع لي الفوكال لينس الصحيح. انا بصور دلوقتي الفيديو على 1068 فريم، شايف نفسي اهو في الصوره مقطوع راسي لغايه هنا، بس خلاص الحته في الاخر مش هودي فين الكاميرا. تعالوا دلوقتي نجرب التصوير على 4K. شايفيني؟ زي ما انتم شايفين طبعا الكادر اتقطع لان احنا حولنا ل 4K. فكره ان انت تحول التصوير من فول اتش دي ل 4K هتفقد جزء من السنسور، لان التحويل ده بسببه بيعمل لك زوم وبيبقى الكادر زي ما انت شايف كده. تاني حاجه ان طبعا فقدنا الديوال بيكسل اوتو فوكس اللي هو اصلا احسن حاجه في الكاميرا، لكن ما زالت الكاميرا دي على الفول اتش دي اللي انت اصلا مش محتاج اكتر من كده، تحفه وجميله وزي الفل. نرجع بقى للفول اتش دي كده احسن صح؟ بس كده انا خلصت الريفيو، واتمنى اكون قدرت اوصل لكم كل المعلومات اللي انتوا عايزينها عشان تعرفوا امكانيات الكاميرا دي. ونصيحه مني لاي صانع محتوى اذا كان يوتيوبر او فلوجر، اي حد حابب يبدا بروجكت صغير او مشروع ليه وعايز كاميرا صغيره بسعر رخيص تديله امكانيات كبيره، فالكاميرا دي اكيد هتكون من اولوياتك. سعر الكاميرا دي حوالي 10-11 الف جنيه، فده سعر كويس جدا. ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك الجامد، تعمل سبسكرايب للقناه لو انت مش عامل، واشوفكم فيديو جديد. سلام.